السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم كل يوم يكون في فيديوهات. بعتذر على تاخير تنزيل الفيديو لانه كان عندي اللعبة خربانة على الاخر، يعني ال aim كل شيء كان عندي خربان. بعد التحديث الجديد كان عندي كثير شغلات باللعبة متغيرة، فلهيك تاخرت عليكم بتنزيل الفيديو. اضطريت امسح اللعبة وارجع انزلها من جديد واعمل لها فرمته وعملت لها تحديث من اول وجديد لحتى قدرت اسجلكم game حلو، لانه ال aim كان ضايع، يعني عم بوص الشخص هون عم بوص هون الطلق بيروح الطرف الثاني، فما قدرت اسجل ولا game. فاليوم سجلنا لكم فيديو وان شاء الله ينال اعجابكم، عدد kill ات حلوة وصار في شغلات حلوة كمان بال game، وكان في ضحك بشكل عام، في تسلايه حلوة بال game. فبتمنى انه يعجبكم ال game، واذا عجبك ال game لا تنسى تحط like، واذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا القديمة. هلا بترككم مع الفيديو ومشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. اولي كان اللاعب عندي فايت بالحيط، لكن زيد يا ابن ال... هوب. هيك أول مرة بفوت لهون وبلاقي سلاح. كرمال شو عم تعمل عندي هون؟ شو عم بعمل عندك؟ عم سلم عليك والله، بدي سلاح. ايه تعا تعا خد ال M7، معي سلاحين. يعطيني M7. ايه ما بدك؟ تعا خذ هون. هلا انا ما بدي، انا اللي بدي. يا اخوي ورانا وقدامنا. خلينا نخلص من جماعة اليوم. شو عم تعمل هون انت؟ يا حرام. ربي مو شايفك، مو شايفك، تمشي من ورا السور. camper camper camper. محمد الاثنين مكمبرين؟ ايه. لا رقم 2 حرام والله. هلا علوبي علوبي انتو يا مكمبرين، يلا ما تفنش ما تفنش ما تفنش انت ولا ما تفنش. ما تفنش يا لعن افطاسك الا انت. ما تفنش يا بني ادم. اطلع معك هذا كمبرجي والله بيفنش فورا. عم بوصك هون انا حبيبي، وراك مالك شايف. ما معه شي المسكين، صار له ساعتين مكمبر هون وما معه شي. مو مسترجي ينزل كمان. ما حدا عنده scope عالي مواطي زمر على الكوع. عم بوس على هذاك، ما تيجي توصل. وينه؟ ليك وعندي bot. خذ يا زلمة. ايه معه Kar يا محمد. bot صار عم يرقصنا بال Kar يا زلمة. ما معه scope 4. شو سويت؟ جيب scope 8. شفت انا عم بوقع، فتحت الصندوق اجاني مقتل 40. ما جبت scope؟ لا ما جبت. ليش؟ خذ خذ عندي. ما وصلت، ما وصلت. وين الصندوق ليش؟ هيك فوق، شايفه؟ Enemies ahead. شو عم تسوي يا نيكي؟ Thank you. لا ينزل مطار، ما سمع الكلام. شوفير شوفير ما شاء الله عنك. لا عم طلع على الخريطة يا زلمة، في واحد هون ضرب بوزان، عم يقول هون وين هون. واحد عم يأشر عندي، ما بعرف مين هذا. I need medicine. هاتي بس اعطيني الصوت. Enemies ahead. Enemies ahead. ايه صوت صوت. شو عم تسوي هون حبيبي؟ عم تنط وتنط ما تحط وتعا تعا تعا. لا لا ما حدا يقرب عليه. ها ايه لا حدا يقرب علي، انا بدي اخذ الشغلات تبعه. انا ماشي. استنى استنى بس نحكي معه. ما حدا يفنش، ما حدا يفنش. تعا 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 عمو. كابتن ما قلنا ما حدا يفنش. يو فوق صار ي loot، فوق صار ي loot. لا لا لا، اخذت منه scope مو 8، ايش اسمه داك؟ 3 3. يلا يلا يلا، صار عندي scope 4. انا زتيت ال CAR يا زلمة، ما معي scope. امشي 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 شب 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 شب. لك سيارتنا ورا. ليك في سيارة جنبي، تعال. انزل ولا انزل من السواق، انزل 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 انزل. لك انزل ولا انت خارج تسوق. اي اي. بوزان عنده الصوت كتير عم تكرر، ما بعرف ليش. لا هيك انا مسكر صوته، اذا عم يحكي ما عم بسمعه. لسه والله حق علينا انه ما بنفنش يا زلمه. خلص عم والله نقول لكم لا العظيم. تفنشوا يا زلمه، خلص يعني تهجم وطالع متحمس. بس ترى ضربته كتير، ضربته كتير، بالاخير انت اخدته مني. ايه اخدته بعد ما نزلك. ايه يعني هيك شي. كان لازم خليه يفنشك وبعدين اخده مشان ما تقلي اخدته مني. هذا معي منظار ليل الحمد لله استخدام. وانا عندي الحمد لله. ما بصير نعبي دم ولا ما هاد كمان ممنوع؟ خلينا نروح على هذيك السيارة. لا لا نط نط. لكن بالي وقفت. هاي خامس مرة عم توقع، يعني ما عاد فيني ساعدك. إذا لكن بالي إذا وقفت بتوقع يا زلمة. إذا المرة بتوقع دمك بيروح بسرعة، دير بالك. عندك دم؟ إيه، لا ما جيت على score، راحت على ال drop. ليك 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 السيارة اجت على اليسار، على اليسار بوزان drop معي. لك لف على اليمين، لف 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 لف، ليك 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 راحت. لك وقف، راحت هيك على راحت؟ المدرسة، على المدرسة ليك بالمدرسة. ليكن ليكن وقف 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 هدي خليني اوقف هون. اعطيته headshot محمد يشيلني. ليك طبعا زدتلي ده اجا واحد يكفوا خلاص. وقف وقف مات. لا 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 الله. ايش فيك يا والله على النقطة؟ ها كان شالني. لا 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 خلينا بس ناخذ loot انا. loot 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 حبيبي loot. مين إيه، انا بس loot خلص ما بدي loot. انت loot دير بالك توقع لانه المرة ما عاد نلحقك. خلينا نشوف ما عاد في scope. لك ايه ما scope 8، شو بدي بال8؟ لك انا بس بدي شو اسمه شباب، اعطوني بس مخزن 40. وانت كمان اعطيني ال M24 بعطيك مخزن 40. رو لا هل عني بتعرف تلعب على اساس اعطيك 24 ما بالعجب العجبة. وين؟ ليك أنا سيارتين، سيارتين، فريق كامل squad. ايش وين نحن باش ما معنا كفرات تحت قرمان. ايش شفتن؟ Squad. خذ انت ويا ولك. ولك كفو. لك حتى هدول ما عندهم مخزن 40 يا الله. ايه في هون اذا بدك. خلص لقيت اذا بدك. لقيت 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 بلا من نيتك. تعال خلي اعطيني سريع وموسع. وهذا كمان سريع، اسرع من النار هذا. روح بلا من نيتك. مثل ما بدك. بلا من نيتك. بدك كار؟ ما معي. شو بدي بالميني؟ غرامة معك scope 6 زيادة؟ روح عني ولا هني كان في scope 6 ما اخذته؟ وين؟ هاي scope 8. ها ما عاد بدي شي منك، روح. ايه مليان سكوبات، مليان. تصطفل. العمى طلقة ما خليته طلق؟ والكتر خير. روح جيب سيارة رباعية، روح جيب سيارة رباعية. أنا معي 450 الحمد لله، الله رزقني. بس بس الله رزقني. ليك ليك بوزان، كمل كمل، في buggy هون بنجيبها. قلت لي بس معك 450؟ ايه بس والله ولا شيء يعني، ما بكفوك يا دوب هدول تحرر كوباني وعفرين وقامشلي. وانت البيوت اللي قدامنا في لسه 12 واحد والدايرة شقد صغيرة. طيب وين مكمبرين؟ وين؟ وين عم تسألني؟ أنا عم بسألك وين؟ بقول له وين مكمبرين؟ بيقول لي وين؟ مكمبرين بيقول لي وين؟ رو دروب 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 ورانا على 120. بركي في يوم ناخذ ال AWM. انت بتعرف تضرب بال AWM انت؟ ايه شو ما بعرف. شو شو في ناس؟ ايه في ناس عنده، في عنده ناس. جيناك بوزان. استنى استنى ما بوزان. استنى ما تطحش ما بين يجي. بوزان انا فاتح المايك تبعك، اذا في ناس قول في ناس. ليك في سيارة، في سيارة بالمدرسة، في سيارة بالمدرسة. هذا سيارتنا، سيارتنا روح. لا ولو مين وقفها هنيك؟ وقفناها بعيدة. ايه انا وقفت هنيك. بوزان وين؟ حط enemy. ليك جابنا لهون والعالم بالمدرسة. اقعد. وين وين؟ قشر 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 قشرت لك. ابو من وين عم يضرب هذا؟ شو ما واحد كان بالبناية، بناية school، نزلته على الباب، بس الثاني وين؟ على ال map. انا بس ما انزل و knock لانه ما راح تلحقوني، خليني ب cover. تعال معي، تعال معي بوزان، تعال معنا بوزان. ليكو ليكو رايح لعند رفيقه. ياه ده جدع، ده جدع والله. معه 24، تعال خذ ابو 24. ايه انا انا انا. جايين بعد ما رحت. ايه وين وين؟ وعند بنايات اسكو بنايات. حتى مسدس مع شايب. والله you don't يسمع انت بوزانا، you don't يسمع انت. جبت واحدة وجابك هو كمان. ايه ليك هون، انا بس كفرولي مشان ما اوقع. وين هو؟ على والله فوق. ايه على السطح. ماشي انا طالع لعنده. لا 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 بوزن، طلع معه بوزن. على السطح هو قلت لي؟ ايه على السطح، ضربته ضربة. أرمان والله هلا يفشلك بتقول ما جيتوا معي. هدي. هو اصلا شكله لحاله شكله. هوب ابو VSS، ابو VSS، ابو VSS. في واحد حامل VSS. بوزان. سمعت صوتك والله، سمعت صوتك. ما في عنا سيارة ننزل؟ oh my God, oh my God. وين وين اشر؟ الناس. خلص فنش، مو مبين عندي كمان هو وين. انا كمان مو مبين. تعال هيك. هذا بقول عندي الشجرة قدامي. تعال تعال هيك. انزل انزل. بيروح من دمي يا محمد. وين هو، على الشجرة ولا وين؟ ما بعرف، بقول قدامي على الشجرة. رولك. شلته بال 24 واجهته؟ هي والله وحش. شيل الوم شيل. طبعا بدي شيل. متى متى وليه؟ ولا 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 يفتح عين ابوك يا شيخ يا جدع. شفتن شفتن هدي، بس خليني اعبي دم لا تبش. شفتن. والمتشي. ايه والله جبت طلقة بالراس. جبت طلقة بالراس. حرامي الكيلات. بيان عنا اثنين. لا لا. بربك كم kill معك ولو؟ ما معي كيلات. لا يا سيدي معك. خليني اقتل هدول الاثنين الاخرين. الاخير. كم kill عندك؟ عن جد 29 kill؟ مين عم يقول 29 kill يا بوزان؟ عن جد 29 kill؟ ايه لا غرامة خليني يا اخي. طيب قدامي يعني بده يشيلني، شو اعمل فيه؟ إيه اترك لي الاخير هذا بس. يلا ترى اذا شفته كمان راح يموتك كمان اترك. ماشي. في واحد عندي ليكو شفته، لا تضربه. يا محمد. عمو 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 لك هروب، جاك واحد هروب. وين جن واحد؟ لك مو انت الو. إيه رو رو رو، انا بدي اطلع. رو هدي هدي لحالك. زاد قنبلة، ارجع ارجع ارجع، زاد قنبلة على الغرفة. والله خبير انت. فجر حالك فجر حالك، زاد قنبلة ثانية لا تروح. قتل حاله. لك بربي عيب عليك ولو. شو اسمه شو اسمه؟ استغفر الله العظيم. اخ اخ. ربي مجنون هذا.